يا سلام على صيخ الشاورما، شوف ما شاء الله التقميرة كيف تتكلم. الآن يا اخوان هذا طلب شاورما فلقة واحدة، شايفين كيف عبارة عن نصف الرغيف. حلو، ظبط لنا فلقة واحدة. تبغى شاورما تستمتع بشاورما، جرب هذا الطلب. وهذا يا اخوان اللي هو العربي، شوف خبز التورتيه، خبزه يجيكم مختلف. طبعا هذا لما نتقمر لا احكي لكم على مستوى.